لحد الآن we studied that stars they differ from each other by the component, by the color, by the temperature, by the brightness, by the distance from Earth, and so on. And we studied the sun as an example of star. Now we're gonna study the brightness of star and how scientists measure this brightness. كيف إن العلماء بيقيسوا شدة الإضاءة. Okay. طيب. لأن measuring the brightness بدأ عند العلماء القدامى ancient scientists. Okay. And they use to measure the brightness by their naked eyes. بس هيك بالنظر على النجوم بالعين المجردة ويقولوا والله هذا has higher brightness than the other one وهذا فيه higher brightness than the other stars. صاروا يقارنوا بين الستارز بالbrightness تبعت الستارز مع بعض just by looking at them. Okay. Now they used something we call it apparent magnitude. apparent magnitude. إيش بسموه apparent magnitude اللي هو قياس شدة إضاءة النجم زي ما إحنا بنشوفها من الأرض. is the measure of a star's brightness as seen from Earth. زي ما هي مبينة على سطح الأرض من سطح الأرض. يعني والله هذا النجم لامع أكثر من هذا النجم معناته هذا النجم نعطيه إيش؟ نعطيه apparent magnitude أعلى. Okay. طيب الآن في كلمة مرادفة أو مشابهة لكلمة brightness اللي هي luminous or brighter. يعني لما نحكي more luminous يعني more brighter. Okay. فمثلا لما بقول your flashlight is more luminous than my flashlight. يعني الفلاشلايت تبعك أكثر شدة إضاءة وأكثر سطوع الضوء تبعه من الفلاش لايت تبعي. فهي كلمة مرادفة أو مشابهة ل brightness أو للمقارنة بشدة الإضاءة luminous. أوكي. وراح نستخدمها كمان شوي بديفينيشن أدق من هيك. طيب. Now if these stars are located far from Earth they may not appear bright to us. فلو احنا قارنا ما بين شدة إضاءة النجوم اعتمادا على اللي بنشوفه بالعين المجردة هذا بنسميه apparent magnitude. okay. شدة الإضاءة الظاهرية خلينا نحكي. okay. apparent magnitude الإضاءة الظاهرية يعني شو بنشوف بعيننا المجردة. فأكثر نجم عنده شدة إضاءة مين هو أو أي نجم اللي هو الشمس لأنها أقرب واحدة للأرض وليس لأنها هي أقوى إضاءة على وجه بالحقيقة. فممكن يكون في نجم بعيد عنا كثير هو في الأصل عنده إضاءة أكثر من الشمس بس لأنه هو بعيد عنا كثير مشان هيك بنشوفه نقطة في السماء and we see the sun is the brightest one. فهو أقصى بعيد لأنه بعيد عنا فمشان هيك بنشوفه نقطة بالسماء ونشوف الشمس شدة إضاءتها كثير عالية لأنها قريبة كثير مش لأنها بالحقيقة عندها إضاءة أقوى من هذاك النجم البعيد. طيب الآن الساينتست ancient scientists they create a scale. عملوا scale. هذا السكيل start from 1 through 6. فأكثر نجم لامع في السماء أعطوه رقم 1 هذا أكثر واحد لامع وأقل واحد أعطوه 6. فthe brightest one راح يكون number 1 أو بنسميه first magnitude وأقل واحد فيهم أقل شدة إضاءة اللي هو sixth
magnitude. حلو. فأعلى شدة إضاءة بأخذ رقم 1 وأقل شدة إضاءة بأخذ رقم 6. طيب فمعناها لو قلنا في نجم عنده ال apparent magnitude 2 في نجم ثاني عنده ال apparent magnitude 4، مين فيهم في شدة إضاءته أعلى؟ تبع ال 2. كويس؟ طيب أوكي. الآن because we have telescopes we can see more stars, specifically the dim stars. stars اللي بالمرة ما نقدرش مستحيل نشوفهم بالعين المجردة، اللي ضوهم ضعيف كثير. فشو الساينتست عملوا؟ they stretched the scale of the magnitude of the apparent magnitude. فكنا بنقيس من 1 ل6، من 1 ل6 صاروا يقيسوا من -2 لقديش؟ ل plus 30. صار القياس بدل ما كان من 1 ل6 وسعوا هذا السكيل وخلوه من -2 ل plus 30. ف-2 هو الأشد إضاءة، وكل ما مشينا بالرقم باتجاه 30 صارت الإضاءة إيش؟ أقل، أو شدة الإضاءة أقل، البرايتنس صارت أقل، أو الapparent magnitude صارت أقل. طيب الآن خلينا نأخذ مثال على، طبعا هاي الانفورميشن. ف the highest brightest -2 وال lowest magnitude أو lowest brightness أو lowest apparent magnitude اللي هي إيش؟ plus 30. طيب فمشان هيك الماجنتيود سكيل may seem backward. إيش يعني backward؟ إذا حدا فيكم قرأها وما فهمهاش، يعني كل ما قل الرقم كل ما كانت شدة الإضاءة أعلى. magnitude كل ما قل كل ما كان بيعبر عن شدة إضاءة أعلى. فلو قلنا 4 magnitude بدها تكون أعلى من 10 magnitude شدة الإضاءة. فكل ما صغر الرقم كل ما كانت شدة الإضاءة أعلى، كل ما صغر الماجنتيود كل ما كانت شدة الإضاءة أعلى. طيب ففينت، شنو فينت؟ اللي بيعرف شنو فينت معناته ضعيف، إضاءته ضعيف كثير. ففينت stars have positive large number و bright stars have negative small number. الآن خلينا نأخذ مثال على نجم اسمه سايرس. سايرس كثير نجم مشهور بين الناس وبتاريخ البشرية، ومنلاقيه مكتوب كثير بكتب البحارة وبكتب المشاهير اللي بيحكوا عن الاتجاهات وكيف كانت تنعرف الاتجاهات باستخدام النجوم. كانوا يستخدموا سايرس. احنا عندنا سايرس بالعربي اسمه الشعرة، حتى هو مذكور بالقرآن ومذكور بعض الكتب الثانية. فالسايرس هو نجم ليش مشهور؟ لأنه the brightest star in the night sky. بالليل هو أكثر نجم ممكن تلاحظه، هو أكثر نجم عنده شدة إضاءة ظاهرية، عنده apparent magnitude. قديش ال apparent magnitude تبع السايرس؟ هي -1.6 1.646. اوكي. فهو أعلى apparent magnitude بين النجوم مين؟ السايرس. سايرس أعلى apparent magnitude بين كل النجوم، فهو عنده أعلى brightness نقدر نشوفها بالعين المجردة. طيب الآن أكيد our sun has much larger apparent magnitude than Sirius, but our sun is not included in this scale. السكيل من -2 ل 30. لو بدنا ندخل السن بهذا السكيل تبع الapparent magnitude راح يطلع الapparent magnitude للسن -26.8. وهذا ايش؟ apparent magnitude عالي،
brightness عالية جدا. طيب لو قارنا السايرس مع الشمس مع our sun، apparent magnitude شدة الإضاءة الظاهرية للسايرس minus 1.46، apparent magnitude للشمس هي minus 26.8. حلو؟ يعني مين عنده أعلى apparent magnitude؟ أكيد our sun. طيب قديش المسافة between the earth and each one of those stars؟ قديش المسافة بيننا وبين الشمس؟ تقريبا 8.5 light minute، 8.5 دقيقة ضوئية. طب قديش المسافة بيننا وبين السايرس؟ بيننا وبين السايرس مسافة بعيدة جدا، سنوات ضوئية طويلة. اوكي، معناها هل بالحقيقة لو احنا فعليا حطينا الشمس على نفس مسافة تبعت السايرس بعيدة عن الأرض، يعني بعدنا الشمس حتى حطيناها جنب السايرس، هل راح تبين الشمس إلها ماجنتيود أعلى من السايرس؟ طبعا لا، السايرس راح يبين إضاءته أعلى. فمعناها الإضاءة، في الإضاءة الظاهرية الابيرنت ماجنتيود، وفي إشي اسمه إيش؟ الابسولوت ماجنتيود اللي هو الإضاءة الحقيقية أو شدة الإضاءة الحقيقية، اللي هي الاكتشوال برايتنس، اللي هي بتقيس لنا ايش؟ الاكتشوال برايتنس، actual brightness اللي احنا بنسميها luminosity، actual brightness. كيف تنقاس؟ عن طريق الابسولوت magnitude اللي هي شدة الإضاءة الحقيقية، absolute magnitude، اللي هي بتأخذ بعين الاعتبار المسافات ما بين الأرض والنجوم. اوكي، فلو احنا اطلعنا هون على هذا الجدول، في 3 stars، في our sun، في سايرس، وفي كمان بيتيليوس. اوكي، فالسان، سايرس، بيتيليوس. قديش مسافة السن عن الشمس عن الأرض؟ مسافة السن عن الأرض قديش؟ 8.3 light minutes، يعني very close to the earth. apparent magnitude قديش؟ minus 26.8. طيب شو بالنسبة للسايرس؟ سايرس بعيد عن الأرض 8.6 light years، بعيد عنا تقريبا 9 سنين ضوئية، كثير بعيد. قديش الابيرنت ماجنتيود تبعه؟ minus 1.46، ناقص 1.46. طيب ايش بالنسبة لللاست one؟ بيتيلوجس قديش مسافته وبعده عن الأرض؟ 640 لايت ييرز، بعيد 640 سنة ضوئية. قديش شدة إضاءته؟ الابيرنت ماجنتيود، الإضاءة الظاهرية، هي بلس 0.45 apparent magnitude. طيب ايش بيصير لو احنا مسكنا هذول الثري ستارز قسنا شدة إضاءتهم على افتراض انهم على مسافة واحدة من الأرض؟ بمعنى آخر لو قلنا هاي الأرض، اوكي، بالحقيقة هم هيك، ستار نمبر 1 هي اور سن، قريب كثير على الأرض، بعدين السايرس رقم 2، وبعدين اللي هو البيتيلوجس رقم 3. هذا عنده أعلى apparent magnitude، بعدين هذا، بعدين هذا. طب شو بصير لو افتراضيا، يعني افتراضيا calculation، حسبنا قديش شدة إضاءتهم لو كلهم انحطوا على نفس المسافة من الأرض؟ فهاي الأرض هون،
وكلهم حطيناهم على نفس المسافة. مين راح يكون له أشد إضاءة؟ مين؟ وحساب شدة الإضاءة إذا افترضنا إنه كل النجوم على نفس المسافة، هاي اللي إحنا بنسميها absolute magnitude، شدة الإضاءة إيش؟ الحقيقية اللي هي بتعطينا luminosity، actual brightness. فلو إحنا حطيناهم كلهم على نفس المسافة من الأرض، مين فيهم راح يكون له الأعلى absolute magnitude؟ راح يكون له مين؟ البيتلوغس، بعدين السايرس، بعدين اور سن. واضحة القضية؟ هون هذا اللي بيعطينا apparent magnitude، الإضاءة، شدة الإضاءة الظاهرية، كيف تظهر بالعين المجردة من الأرض. هون افترضنا إنه طبعا كلها حسابات، مستحيل تحرك أنت النجوم وتحطهم كلهم على نفس المستوى. It's all calculation. If we put all the stars at the same distance from Earth, okay, and we measure the brightness, this brightness called absolute magnitude أو luminosity، actual brightness، شدة الإضاءة الحقيقية. طلعوا هون البرايتنس تبعتهم كيف اختلفت، كيف our sun، كيف سايرس، كيف البيتلوغس، كل واحد فيهم تغيرت البرايتنس الماجنتيود تبعته اعتمادا على الايش، انه هون كنا نفحص وندرس الابيرنت ماجنتيود، هون قسنا الابسولوت ماجنتيود اللي هي شدة الإضاءة الحقيقية. طيب بدي اياكم تحلوا question 10 وبس. question 10. Okay, why does a star such as Betelgeuse, which is located far from Earth, have a much greater absolute magnitude than apparent magnitude؟ ليش هذا عنده absolute magnitude كويس greater absolute magnitude than apparent؟ ليش عنده apparent magnitude absolute magnitude أعلى من apparent magnitude تبعه؟ ليش؟ فكروا لي بالسؤال هذا، وأنا راح أرد أحله مع بعض، راح نحله مع بعض هذا السؤال بالذات عشان أتأكد إنكم فهمتوا، بس بدي إياكم إيش تجربوا.